واخفى ولي الله في الناس. يبقى لما تقابل واحد شكله مش عاجبك اوعى يحدث في قلبك انك احسن منه، اوعى يحدث في قلبك انه ده تافه لا يقبه له، ما هوش انسان، يبقى تحترمه. ده احسن يكون ولي الله. لما الناس تسمع كده يقول لك يعني هو لا ربنا ما لقاش الا الوالي ده كده، يعني ما فيش الا هو جاي يعني اللي ينفع. يا سلام على كلامكم يا مشايخ، خلوا الناس كده تتعامل بالكبر والزهو. ولما نقول له يا حضرتك يقول لا انا اسمي سعادة المستشار عشان الدولة سمتني كده، والوادي التاني يقول انا اسمي سعادة الدكتور معالي الدكتور علشان بقيت وزير. ماشي، بس برضه لا تحقر عباد الله، اوعى. اياك ومن تواضع لله رفع. اوعى تحقر عباد الله، فإن الذي أمامك قد يكون وليا. يقول أبو مدين: وكن مهما قدموك ورى. وهو بيعلم الآداب في السير إلى الله، خليك تملي ورى. يقول لك لا اتفضل، قول له اتفضل ايه انا ورى هنا بس من جوه مش من بره، وتقول اهو انا متأخر وخادم القوم سيدهم، مفيش فايدة. تتأخر من أجل أن تتفاخر أمام نفسك، اوعى. تأخر وأنت موقن أن هذا مكان، أن هذا موقن أن هذا مكانك تماما، وأن هذا هو موضعك الحقيقي، أن تكون وراء. يرفعك الله ويقدمك ويلقي عليك من محبته ما يجعل الناس ينظرون إليك فيحبونك. فإن الله إذا أحب عبدا نادى في الملأ الأعلى: إني أحب فلانا فأحبوه. فيبلغ جبريل إلى الملائكة إلى كذا، إلى أن يصل إلى الأرض، فيلقي عليك محبة منه كما ألقاها على موسى: وألقيت عليك محبة مني. الواد فرعون كان ينظر إلى سيدنا موسى يحبه، وهو يعلم من النجوم والخربطة بتاعتهم أنه قتله، بس مش قادر. واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. عايز يقتله، وقال وهموته، وأول ما قابله قالوا إيه: ألم نربك فينا وليدا. الله، طب ما تقتله وتدهمكه بعينك كده. كان يقتل بالنظرة فرعون، ومن المواجهة ايه يا ابني مش كده. الله، ده كلام بتاع فرعنة. ألن ربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك السنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين. ايه ده، هو ده كلام ده؟ فين بقى القوة وكذا إلى آخره؟ منين؟ وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. منين؟ واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلب، مش قادر. أم ربنا خليك كده يلقي عليك القبول. كانت أمي تدعي لي كده تقول: يا ابن روح، ربنا يجعل في حنكك سكرة وفي وجهك جوهرة. شوف الكلام بتاع الناس الطيبين. حنكك يعني ايه؟ فمك. حنك اللي هو اكتب، حنكك اللي هو الفم. تيمور تملي يكتب الكلام ده. وفي وشك يعني وجهك جوهرة. بص لك الواحد كده يشوفه جوهرة، يسمع كلامك يبقى سكرة. كلام حلو بس فيه بركة. شوف دعاء حلو وفيه بركة، فعيشوا في البركة.